بال prime السابع. كانت آخر مرة بتقيم فيها لجنة الحكم المشتركين كفريقين على مسرح الزعيم. كونوا على يقين إنه رح تكون أصعب وأصعب. ممنوع خطأ. انتوا ربحتوا وهن خسروا. حسينا إنه هيك استسلمت. جرستونا. كيف بتقلها ما فيك تحكي؟ احترنا كيف بدنا نتصرف. ولو حج نقولها اللي بقيت قرار من بسكوت. وقرار الاستبعاد ما كان هين. نبيل. مضطر نقي نبيل. رانيا. مين بيبقى ومين بفل للجمهور. رانيا بتبقى معنا. وضيف ال prime الجاي الفنان جو أشقر. الزعيم 3 بعد الأخبار على الجديد.